الفقاع. نعم. طبعا اليوم الحلو مطلوب قطر خفيف. هاي هسه هيك جاهزة للأكل. هيك جاهزة للأكل. بتقسمها كيف أنت بدك؟ بنقسمها 12 باختلاف الصيوف. زود. اشرب شوي. بس.